لله الذي خلق كل شيء فأحسن خلقه وترتيبه وأدب نبيه محمدا صلى الله عليه وسلم فأحسن تأديبه وزكى أوصافه وأخلاقه فاتخذه صفيه وحبيبه ووفق للاقتداء به من أراد تأديبه وحرم عن التخلق بأخلاقه من أراد تخييبه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي بعث ليتمم مكارم الأخلاق صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين هذبوا أهل الأقطار والآفاق. أما بعد فهذه جملة يسيرة من حسن معاشرته صلى الله عليه وسلم لتقتفي به أمته وتحوز النعم. فكان النبي صلى الله عليه وسلم أحسن الناس وأشجع الناس ولم يكن فاحشا ولا متفاحشا ولا سخابا في الأسواق ولا يجزي بالسيئة السيئة ولكن يعفو ويصفح. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعود المريض ويشيع الجنازة ويجيب دعوة المخلوق. وكان عليه الصلاة والسلام يخصف نعله ويحيط ثوبه ويعمل في بيته ويبني ثوبه ويحلب شاته ويخدم نفسه. وكان عليه الصلاة والسلام طويل الصدر. قال أنس رضي الله تعالى عنه: خدمت النبي صلى الله عليه وسلم 10 سنين فما قال لي أف ولا لما صنعته ولا ألا صنعته. وقيل يا رسول الله ادعوا على المشركين. قال إني لم أبعث لعانا وإنما بعثت رحمة. وكان النبي صلى الله عليه وسلم أشد حياء من العذراء في حجرها. فإذا رأى شيئا يكرهه عرفناه في وجهه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإنك لعلى خلق عظيم. الحمد لله يستعينه واستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة. من يطع الله ورسوله فقد رشد ومن يعصهما فإنه لا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وبارك على
في أبو بكر وأشدهم في أمر الله عمر وأصدقهم حياء عثمان وأقضاهم علي وحمزة وصل الله وصل رسوله وفاطمة سيدة نساء أهل الجنة والحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة. اللهم اغفر للعباس وولده مغفرة ظاهرة وباطنة لا تغادر ذنبا. الله في أصحابي لا تتخذوهم غرضا من بعدي فمن أحبهم فبحبي أحبهم ومن أبغضهم فببغضي أبغضهم وخير أمتي قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم والسلطان ظل الله في الأرض من أهان سلطان الله في الأرض أهان